السلام عليكم ورحمة الله. تحياتي متابعين عرب جي تي. هاي المرة من أبو ظبي تحديدا، وكالة ويسترن موتورز الغربية للسيارات. جنبي مشروع مو عادي، جيب رانجلر. انتم شايفين الشكل تاعه مميز ومزود بطريقة ولا أروع، ولكن هذا الجيب رانجلر عليه محرك SRT 6.4، مشروع عملاق، مشروع جبار، تعديل مو عادي، يباع رسمي من الوكالة ومرخص ومسجل بدون أي مشاكل. هذا المشروع كبداية أجت المباركة والضوء الأخضر من عائلة الفهيم لأنه يبلشوا بهذا المشروع. هذا المشروع جاهز والسيارة جاهزة للبيع. بدنا نحكي مع مدير المشروع، بعديها نطلع جولة أكشن بهاي السيارة على الطرق العادية، وناخذه بجولة صحراوية نشوف قدرات هاي الجيب رانجلر. كونوا معي وخلينا نبلش. تحياتي أحمد، أنت مدير المشروع وأشرفت على بناء السيارة من بداية حتى شفنا هذا المشروع انتهى، وهلا إن شاء الله كمان شوي راح نجربه. أكيد. أهم سؤال، تفضل. السيارة قانونية ورسمية وتترخص بدون أي مشاكل، اشرح لي شوية معلومات عن هاي الموضوع. هلا بداية كأي بروجكت الواحد بخطط فيه إنه يعمله أو إنه يبدأ من صفر لخط النهاية، لازم يكون هذا البروجكت ممكن استخدامه فعلي على أرض الواقع. وإحنا كوكيل سيارات إذا بدنا نكون أصحاب فكرة معينة لنعملها وننزلها على الماركت، لازم بداية تكون 100% قانونية وممكن إنها تستخدم ضمن قوانين البلد اللي إحنا فيها. هاي السيارة 100% قانونية، ترخصت قانونيا، انفحصت من دائرة السير، الفحص الرسمي اللي يتم إجراءه في البلد 100% طبق عليها ونجحت من أول مرة. نحكي شوية معلومات، نروح على القلب النابض. أكبر اختلاف، تفضل. محرك SRT حطيته أكبر محرك، شو حطيته كمان ميكانيك؟ لأنه أنتم كمشروع تعتبروا أول وكالة في المنطقة. في ناس برا بالعالم على مستوى العالم كتزويد حطوا المحرك ولكن تجاهلوا عدة نقاط أساسية. صحيح. أنتم حطيتوا المحرك، شو سويتوا إجراءات أخرى مشان تضمنوا أن المحرك يكون شغال بدون أي مشاكل؟ هلا إحنا اعتمادنا كان على وجود هذا المحرك من المصنع نفسه كرايزلر، كوكيل له إحنا هون بسيارات وجيب. لكن السيارة لما تنبنى بشكل عام ما بتنبنى بس محرك، وهذا الكونسبت 6.4 على الرانجلر الجي كي موجود في الماركت كإنجن بس، مع موديفيكيشن بصير للبراكتس مع الفريم. بس أنت عشان تشغل إنجن ببرفورمانس صح، بديورابيلتي صح، لازم الإنجن يكون مع تيونينج أصلي له، لازم يكون في انجن مانجمنت سيستم شغال 100% حسب المانيفاكتشرر، لازم يكون في عندك ترانسميشن كومباتبل مع التورك والباور اللي طالع من الانجن. اللي احنا سويناه هون، الانجن ركب في السياره، كولينج سيستم تبع الانجن والمانجمنت سيستم از بير مانيفاكتشرر شغال 100% تيعطيك البرفورمانس ال 100% از ديزايند، ومعاها ترانسميشن راكب كومباتبل مع ال 6.4 انجن which is اصلا اوريجينالي للاس ار تي. يعني جير السياره تاع الاس ار تي بالضبط، مش تاع رانجلر، والنظام التبريد كامل معدل لاس ار تي، والانجن مانجمنت سيستم از بير مانيفاكتشرر مش تيوند سيستم. احمد، انا ملاحظ انه انتم اهتمام عالي بالاير فلو تاع السياره، نزلتوا الونش لتحت، الشبكه كبير. صهيب اكيد، يعني احنا هاي النقطه تحديدا كانت اول نقطه لنا انه خليناها محور النقاش بدايه التصميم. فاذا انتبهت انت، الجريل الامامي مصمم عندنا هون في الوكاله في ويسترن موتورز ليعطي اكبر مجال للهواء اير فلو يدخل للراديتر، منه بضمن التبريد الكامل للانجن. الونش فصلنا له قواعد سفليه لنضمن انه غايص للليفل اللي ما يغطي برضه مجرى الهواء، ويسمح للهواء انه يدخل بدون اي اعاقه او تكسير في الفلو تبعه. بالنسبه للايرودايناميك بتضلها السياره جيكي رانجلر، فهي بيلت از ات از. بس اذا انتبهت انت عندك هون اللاتشز تبعت الهود مش موجوده، لانه برضه هاي تعتبر واحده من الشغلات اللي ممكن تعمل فورتكس لما تكون السياره بسرعه اعلى وتكسر الهواء وتسمح له انه برضه يرجع بالعكس على الهواء اللي جاي للجريل الامامي. فاحنا عشان نضمن انه هذا الحكي ما يصير وما ياثر عنا على فلو الهواء، شلناهم ريديزايند اجين اوريجينال هود، بس الديزاين صار عندنا في الورشه بالويسترن موتورز، وعملنا له لاتش داخلي من جوا زيه زي اي ريجولار ساعه.
احمد، الفكره الرئيسيه من السياره محرك جبار قوي، فرق الهورس باور عن الرانجلر العادي. شو اشتغلتوا على البريكس كسيفتي؟ خبرني على السسبنشن والتايرز تاعون السياره، شو حطيتوا؟ اكيد صهيب، زي ما انت حكيت سيفتي، البريكس دائما اهم شيء في اي سياره ممكن تاخذ باور زياده. انت ما بصير تعطي باور وما تعطي برضه سيفتي للسياره نفسها. فاول شيء كونسيدرد كانت بالبروجكت بعد موضوع الحراره موضوع البريك سيستم. البريك سيستم في هاي السياره توتالي بيختلف عن اي رانجلر عاديه. عليها هاي بيرفورمانس موبر ايتمز للبريك سيستم. البريك سيستم الكاليبر في هاي السياره بيجي فيه 2 بيستونز للبريك بادز. الرانجلر العاديه بيجي فيها بس بيستون واحد للكاليبر، which is انه اوكي لهداك الباور لل 3.6 انجن، لكن هاي السياره تعطي دوران اكثر، بدها باور اكثر لتمسكها. النقطه اللي انا بدي احكيها، السياره صحيح تعدلت لكن تعدلت بقطع اصليه. بالنسبه للليفت كيت again by موبر اتس فوكس ليفت كيت 3 انش ستروك بين 2.5 to 3.5. ميزه الفوكس باي موبر عن الفوكس اللي موجود في الماركت، اول شيء اصلي، ثاني شيء انه حسب وزن السياره. شو وزن السياره؟ صمم والديزاين تبعه كان من المهندسين في المصنع. صهيب زي ما حكيت لك، لضمان التصميم انه يكون 100% صح، برضه لازم الماكينه تكون محسوبه بوزنها صح للفريم تبع السياره. فاحنا عدنا تصميم القواعد بميزات المصنع، يعني ما صممنا قواعد اللي هي صعب انه وجادها مره ثانيه لهيك بروجكت. ليه؟ لنضمن انه السياره الماكينه تبعتها الايند مع الفريم تبعها، ما في فايبريشن، ما راح يصير في عندنا لاك اوف باور، ولا راح يصير في عندنا جدرينج لما السياره تكون ماشيه، لما يكون في عندنا نقل بين الغيارات. هاي لضمان السلامه وتاكيد انه السياره البرفورمانس تبعها 100% مستغل. نعم. بالنسبه لاكزوست السياره، الرانجلر العادي بيختلف، اصغر محركه والبايبنج كله مختلف. شو الاكزوست تاع السياره؟ هلا الاكزوست سيستم لهي السياره بدا موضوعه وتصميمه من جهه الاكزوست مانيفولد. الاكزوست مانيفولد اس ار تي 6.1 نعم. ركبناه على 6.4. ليه؟ لانه هو الكومباتبل 100% للديزاين تبع البودي، بحيث انه انت ما تضطر انك تشيل اي نوع من انواع العوازل الموجوده على السياره، لانه ما بدك الحراره انها تفوت جوا السياره. هذا واحد. اثنين، عشان ضمان الفلو يكون سريع مش بطيء وما يعمل باك برشر على الانجن. احنا من جهتنا صممنا التيوب كامل بعد الكاتاليتيك كونفرتر لضمان الانجن سيستم، الانجن مانجمنت سيستم انه يكون شغال. داخل المقصوره شو سويتوا تغييرات لهي النسخه عن اي رانجلر عادي لتمييزه؟ عاده صهيب بنعطي تاتشز معينه في الانتيريور، لكن تحديدا هاي السيتس الداخليه انطلب لها كت لحالها خصيصا للرانجلر هاي من المصنع بوصف الاس ار تي. فانت لما تفتح الباب وتشوف السياره راح تشوف الاس ار تي ساينج موجوده وين ما كان، اصليه من المصنع. التريمز اللي موجوده داخليا احنا بنعطيها تاتشز من عندنا، اللي هي الميكسشر بين الاسود ولون السياره الاصلي، على اساس نميزها عن اي سياره ثانيه. اهم شيء، وهذا مش موجود في اي سياره ثانيه، لا عندنا كانت هون ولا كان من غيرنا، اللي هو تشغيل السياره عن طريق الستارت بوتون. والوحيده اللي تساوت وبدايتها اجت من ويسترن موتورز. كفكره كانت صعبه جدا، لانه السيارات الجديده عباره عن كوميونيكيشن سيستمز وكنترول موديولز، لكن تنفذت ومشيت من غير ما نغير اي شيء بالسوفت وير الاصلي للسياره. احمد شوقتنا كثير، بكفي حكي، خلينا نطلع جوله بالسياره اكيد على الشوارع والصحراء ونشوف ادائها الوحش. تفضل. تفضل. هيا بنا. ان شاء الله. طلعنا من الوكالة متوجهين رايحين نساوي شوية افرود على حدود ابو ظبي، بس بتقول لي انت محضر لي مفاجأة على الطريق. اكيد صهيب، لازم بعد ما حكينا عن السيارة نفرجيك البرفورمانس تبعها شو بيختلف عن السيارة الستوك هاي 6.4 اس ار تي والرانجلر جي كي 3.6. فراح نعمل دراج ريس بين هاي السيارة وسيارة ستوك، وعشان نشوف الفرق وتشوفه بعينك انت والجمهور. بس الريس راح يكون محسوب علي، فراح انزلك مشان نوفر وزن، لا تزعلش مني يعني. ما في مشكله، السياره بتشيل وزن، بس انا راح انزل عشان بس نشوف كم الفرق، الجمهور يشوف لاخر ابعد شيء 100%.
فرق خيالي الفرق. ما شاء الله الفرق كتير مش عادي. اكيد محرك الاس ار تي، يعني احنا بنحكي مع محرك الاس ار تي تقريبا احنا بنحكي بدبل الارقام. السياره هاي بتولد قوه 450 حصان، بالنسبه لعزم الدوران تقريبا 400 نيوتن، بالتحديد 396 نيوتن، فاحنا بنحكي بارقام دبل الرانجلر العادي، فيعني احتماليه انه الرانجلر العادي يطلع مستحيله. شوي نجرب كمان، يلا. نزلت احمد مشان اوفر وزن، تعرفوا السباق محسوب عليك، كل كيلو بفرق. مشروع عملاق، تعديل مو عادي، يباع رسمي من الوكالة ومرخص ومسجل بدون أي مشاكل. شو رايك صايب بالريس؟ ان شاء الله السياره عجبتك. ما شاء الله صراحة فرق لا يمكن تقارن الرانجلر العادي مع الاس ار تي. شفت المسافة، يعني فرق. الحمد لله الحكم اجى من عندك مش من عندنا، فهذا لحاله شهاده يعني. المشاهدين شافوا كم الفرق على الفيديو، يعني ما شاء الله تبارك الله. احمد، البروجكت اللي عملتوه معقد جدا، ومن التعقيدات اللي انا بشوفها يعني تساؤل عند اي شخص من المتابعين. انتو السياره محرك اس ار تي وجير اس ار تي، سياره دفع خلفي او دفع رباعي، وحتى فيها لو رينج وهاي رينج. هلا في تعقيدات كهربائيه بالجير تاع الاس ار تي، انتو كيف شغلتوا كل هاي الامور؟ وانا جربت السياره كله شغال، ما فيش شيء مش شغال يعني. اكيد صهيب. هلا زي ما حكيت لك، احنا بالوكاله عندنا لما حضرنا لهذا البروجكت كان في بلان، كنا عارفين انه في مراحل معينه بدها تفكير وبدها شغل يكون بطريقه انه طلعنا من التحكم الكهربائي الكامل لنظام الفور ويل درايف، لنعطي الخيار كالسياره الطبيعيه الرانجلر، لما الزبون او السائق يسوقها يكون عنده خيار المانيوال بين انه يختار بين تو ويل درايف او فور ويل درايف، بغض النظر اني كاتيجوري فيهم الهاي اور اللو. هلا الاختلاف بالكونسبت بين انك انت تشتغل سياره زي هيك بوكاله بديلر عنده اكسس على اللوجيك تبع السياره ككنترول موديولز، وبين انك تشتغلها برا. احنا بنشتغل سيستم كامل، التكنولوجي اللي موجوده في السياره احنا اوثرايزد وتريند بانه نتحكم او نشتغل فيها. خليني ما بدي احكي واحد من السيكريتس، بس هاي واحده من التريكس اللي صارت عندنا احنا جوا الوكاله، بحيث انه حافظنا على النظام شغال كسيستم الاصلي، لكن بطبيعه الرانجلر الميكانيك نفسها، ففصلنا النظام الكهربائي بدون ما ناثر على اي شيء من البرفورمانس تبع الترانسميشن ان كان او الترانسفير كيس، لكن حافظنا على الاوبشن ضلها موجوده للزبون بخيار انه هو يختار الليفل اللي بده اياه في التريب تبعته. كهربائيا كل يعني الجدله والكمبيوتر والهاي، احنا بنحكي بسياره زي ما حكينا اس ار تي سياره مش رانجلر. نعم. كل شيء. نعم. يعني من المقدمه ما في شيء رانجلر كهربائي. نعم. هلا هاي كهربائيا في عندنا احنا حكيت لك مانجمنت سيستم، اليونتس الكبيره المهمه في السياره اللي هي الانجن، ترانسميشن، الديفرنشالز والترانسفير كيس. هذول في لهم سيستم لوجيك سيستم لحالهم، هذا عباره عن سيستم كوبيد عن الاس ار تي الاصليه، لكن منسوخ للرانجلر. الفيتشرز تبعت الرانجلر كرانجلر، بحيث انه احنا لما نشغل السياره ما في عندنا شيء فيها مو شغال، زي ما انت شفت عندك الجيجز شغاله، الداشبورد كل شيء شغال، الهيدلايتس، الاي سي كله شغال. هاي هي البوينتس اللي بتكون ويك بوينتس لما انت تساوي السياره برا الديلر. بتشغل الانجن بس ما بتقدر تشغل الفيتشرز الثانيه اللي موجوده في السياره، ما بتقدر تستعمل المكيف. فزي ما انت شايف احنا خلينا نحكي انه عملنا ميرج بين سيستم والفيتشرز تبعت الرانجلر كاوبشنز مع الانجن سيستم والانجن مانجمنت كامل للاس ار تي، واشتغلوا معنا على هاي السياره، وما شاء الله زي ما انت شايف البرفورمانس فيتشرز وباور من عندك باينه والامور واضحه. اختبرنا السياره ونجحت على الاسفلت، هلا دور الاوف رود ونشوف اداء هذا الوحش. وهي الشباب كلهم بيستنونا، كله بنسم تواير، خلينا ننسم تواير وندخل معهم ان شاء الله. جاهز يا احمد؟ جاهزين.
يلا بسم الله. تفضلوا. بسم الله الرحمن الرحيم. بلشت تجربتنا، بلشنا الأوف رود ومعنا ضيف الأخ محمد الفهيم. أهلا وسهلا فيك. يا مرحبا بكم. شوف السسبنشن كيف؟ إن شاء الله عن جد، ولا كأنه في أوفر جمب وأشياء طلع. إحنا ماشيين 100 إن شاء الله. شفت الفرق السسبنشن كيف؟ قفز حواجز سوينا. شغل جبار، كل زاوية بالسيارة اشتغلتوا عليها، وإن شاء الله هلأ كمان شوي رح ندخل على مرحلة الأدفانس ليفل. أنت انطباعك شو رأيك بهاي السيارة؟ كانت مشروع سويته واقع، شو رأيك بالواقع؟ واو. هذا طال عمرك كان أمنية كل شخص عنده جيب أنه يكون عنده ماكينة SRT أو ماكينة V8 مضمونة بدون ما يكون فيها أي مشاكل، خاصة في الكونفرجن، تحويل الماكينة من السيارة العادية لسيارة V8. المشاكل دائما تكون في الحرارة طبعا. فنحن توفقنا بالفريق اللي موجود معنا في وسترن موتور، واشتغلوا عليها وطلعوها مثل ما شفتوها اليوم. واكبر برهان اليوم نحن في يعتبر الجو حار وفي البر تقريبا 44 الحرارة. 44. نحن جربناها في شهر 7 وتشوفون ان شاء الله ادائها ان شاء الله في الرملة إن شاء الله. جربتوا السيارة تقريبا 3000 كيلو، كل الظروف، حر، شوارع، ازدحامات مرورية، كل هاي الأمور، ووصلت لمرحلة نهائية. هل في المستقبل السيارة نجحت معكم نجاح باهر، واحنا ما شاء الله المكتوب مقري من عنوانه بروجكت ناجح ما شاء الله، وان شاء الله للأفضل، هل في المستقبل ممكن نشوف بروجكتات أقوى من هيك؟ يعني في كثير ناس راح يسألوا هل ممكن تحطوا الهيلكات كمحرك؟ نجحتوا بالSRT. الهلكات حلمي انا شخصيا، خلنا اقول لك اياها، مثل ما كان هذا حلم عندي وسويناه حقيقة. الحمد ان لله. شاء الله نشوف في المستقبل كيف بنشتغل على مكاين الهلكات إن شاء الله. بس العزم الدوران، طريقة كيف بيطلع فيه، يعني انت ما في داعي ترفع الRPM كثير، انت ماخذ الباور. لا شيء مستحيل مع هاي السيارة. السيارة بتساعد السائق، يعني شفت سويت غلط هون أنا، غلط كبير وما خذلتني نهائيا. هذا لشخص بده الإكستريم من الرانجلر باخذ هاي النسخة. حتى الرانجلر العادي يعني ما شاء الله شغل جبار، بس هاي خلص you cannot go beyond this. خلاص. روح اطلع فوق، روح الخيط تعال فوق. ايوه ما عليك، بس شوي ما شاء الله ما شاء الله. اكثر رانجلر استمتعت فيه بحياتي هذا. ليش انا حولت من كل سياره ثانيه عادي ما شاء الله. وعزم الدوران تقريبا 400 نيوتن. في ناس مرات بيقول لك والله لو اكثر افضل، اكثر من هيك ما بدك، مور ذان انف. اكثر من هذا بيغرز، بصير يسحب حاله، بيغرز تحت، بيغرق، فانت ما تريد.
اقوى هالطلعه. اقوى بكثير صراحه على الدبل الثقيل، الفرق اسطوري ما شاء الله. شو هذا؟ مدرع وحش. وصلت تجربتنا للنهاية لهذا الوحش. صراحة كقدرات بالأفرود إشي استثنائي مش عادي. هاي السيارة راح تكون حصرية عند وكيل الغربية للسيارات، فقط 10 سيارات راح يتم إنتاجهم ويكونوا معروضين للبيع. بالنسبة لسعر جيب SRT النسخة الحصرية يبلغ 299 ألف درهم إماراتي للأشخاص المهووسين في عالم التعديل كبادي كت خارجي أو على صعيد المحرك. يعتبر سعر منافس، لأنه إذا أنت بتقوم بتعديل أي نسخة رانجلر عادية راح يكلفك سعر أعلى بكثير من هذا المبلغ. ولا ننسى أنه السيارة عليها ضمان من الوكيل. الجيب رانجلر بشكل عام هي عبارة عن سيارة يعني زي لعبة للأشخاص الكبار. وما يميز سيارات الرانجلر أنه كل سيارة رانجلر بنشوفها بالشارع مختلفة عن الأخرى، وفي حجم مهول من الإكسسوارات والتزويد اللي ممكن تحطه، ولكن هاي السيارة الأكثر تميزاً بينهم كلهم، بتميزها بسهولة من صوتها وأدائها. بحب أشكر وكيل الغربية للسيارات لإتاحة هاي الفرصة نجرب هذا الوحش بالبر وعلى الشوارع، وحتى بحب أشكر جروب أوريكس 4x4 لأنهم كانوا معنا وساووا شوية أكشن واستعراضات بالبر زي ما شفتوا بالفيديو. إن شاء الله تكونوا استمتعتوا. للعالمية باسم العرب مع عرب GT. السلام عليكم ورحمة الله.